النهارده هقدم لكم مراجعة لمنتج كان مفاجأة بالنسبة لي، وهو الجيمنج هيدسيت الاقتصادية K5 برو من شركة اونيكيوما، واللي بتعتبر واحدة من أفضل سماعات الألعاب بسعر تقريبا 350. بتقدم ليك تجربة صوت محيطي كويس في الألعاب في حدود سعرها طبعا. وكالعادة هنفتح البوكس بتاع السماعة وهنشوف مواصفاتها التقنية، وكمان هجربها وهقول على مميزاتها وعيوبها وسعرها وطريقة الشراء. خليكم معايا بعد الفاصل. اهلا وسهلا بكم مره تانية. لو بتتفرج عليا اول مره فانا اسمي محمد غراب، ودي القناه بتاعتي، بعمل محتوى تقني متنوع والعاب. نرجع تاني لمراجعه سماعه الالعاب من الفئه الاقتصاديه اونيكيوما K5 برو. لكن قبل ما نرجع ما تنساش تنزل دلوقتي حالا تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو ما كنتش مشترك، وتفعل زر جرس التنبيهات للكل. اول حاجه هنعمل فتح لصندوق السماعه. السماعه بتيجي في علبه موضح عليها شكل السماعه الخارجي، وكمان اسم شركه اونيكيوما المصنعه للسماعه والموديل K5 برو. اما محتوى العلبه زي ما انتم شايفين عباره عن كتيب اوبريتنج انستراكشنز او معلومات التشغيل، وسماعه الالعاب السلكيه اونيكيوما K5 برو، ووصلة تحويل 3.5 ملي جاك من منفذ واحد الى منفذين 2. نيجي بقى للكلام المهم، هو المواصفات التقنيه للسماعه. زي ما انتم شايفين كده السماعه بتيجي بتصميم تحس بلمسه من المستقبل، مع وجود اضاءه LED باللون الازرق او الاحمر، وطبعا النسخه اللي معايا اضاءتها باللون الازرق. خامة تصنيع السماعة بالكامل من البلاستيك، يعني جودته لا بأس بيها. زي ما انتم شايفين كده جودة التصنيع بتعكس مرونة ومتانة السماعة بشكل معقول. الهيد باند زي ما هو واضح عبارة عن سلايدر قابل للتعديل، وخامته من المعدن، ومبطن بفوم طري جدا ومغطى بطبقة من الجلد الناعم، وده اللي بيضمن ليك تجربة ارتداء مريحة مهما كان حجم راسك. السماعة من اليمين مكتوب عليها اونيكيوما جيمنج هيدسيت، وجنبها اضاءة LED. اما من جهة اليسار موجود المايك اللي فيه نويز كانسليشن، اللي من خلاله هتستمتع بصوت نقي وواضح. بالمناسبة المايك بيتفتح ويتقفل كده بزاوية 120 درجة، وطرف المايك ده فيه اضاءة LED وقابل للحركة زي ما انتم شايفين. نيجي بقى للمهم، جزء الايرباد ده ناعم جدا وطري، بيضمن ليك راحة شديدة لما بتحط السماعة. اما السماعة نفسها بفضل درايفر الصوت ال 50 ملي بيديك تجربة صوت عظيمة، ودي هنتكلم عنها في الجزء بتاع المميزات والعيوب. اما بالنسبه لسلك السماعه فهو سلك مضفر محمي وقوي جدا ومش بيتقطع بسهوله. بالمناسبه طول السلك ده 2.2 متر، وبيديك فرصه تتحرك كويس وتزربح يا معلم. السلك فيه كنترولر، فيه دايل او بكره بتقدر منها تعلي وتوطي الصوت، وفيها زر ممكن تعمل منه ميوت وتشغل المايك. الزر لما يبقى عند علامه المايك فكده المايك بيبقى شغال، ولما تجيب الزر الناحيه التانيه كده بيعمل ميوت للمايك. اما الوصله اللي مع المايك دي بتستخدمها لما تحب تشغل السماعه على جهاز كمبيوتر قديم اللي بيبقى فيه منفذين للصوت، واحد للسماعه بيتميز باللون الاخضر، والتاني للميكروفون بيتميز باللون الاحمر. انما لما تحب توصل السماعه للموبايل او لاجهزه الكمبيوتر الحديثه اللي فيها منفذ صوت واحد، فبتوصلها مباشره بدون ما تستخدم الوصله دي. بالمناسبه اضاءه LED اللي في السماعه بتشتغل من خلال توصيل USB في الكمبيوتر. دلوقتي جينا لاهم جزء في المراجعه، وهو المميزات والعيوب وازاي تشتري السماعه دي. فاللي متابعني عارف اني بعمل لايف العاب كل خميس على قناتي، بس كنت منقطع لفتره بسبب مشكله ان انا عندي مايك خارجي اللي انتوا شايفينه ده، وصوت الكمبيوتر طالع من سب ووفر قديم وصوته عالي، فكنتوا بتسمعوا صوت اللعبه مرتين. فما كانش قدامي حل غير اني اعمل ميوت لصوت الكمبيوتر واللعبه، وكده هنفقد جزء من المتعة، او اوطي صوت اللعبة خالص، وده برضو مش حل عملي. فحبيت اقول لكم ان السماعة دي هتكون رفيقة الدرب من هنا ورايح علشان نستمتع سوا ان شاء الله. اما بقى تاني حاجة هنتكلم عنها هي مميزات السماعة الكتيرة. رقم واحد، سعر السماعة دي 350 جنيه فقط، اشتريتها من سو.com وهتلاقي لينك الشراء في الديسكريبشن. تاني حاجة، السماعة مالتي بلاتفورم، يعني بتشتغل على الموبايلات واجهزة الكمبيوتر واجهزة الالعاب المختلفة زي البلاي ستيشن والاكس بوكس، واي جهاز العاب فيه منفذ صوت 3.5 ملي جاك. 3 بال 350 دول انت بتاخد بيلد كواليتي محترمة وسماعة مريحة في الارتداء، وده باين جدا في استخدام السماعة لساعات طويلة، وكمان باين من جودة ومتانة سلك السماعة، وكمان وزنها خفيف كتير
ومريحة في الاستخدام. رقم 4 بتاخد صوت محيطي 7.1 بيخليك تسمع مصدر ضرب النار وخطوات العدو كويس قبل ما تشوف. رقم 5 صوت المايك المدمج في السماعة كويس جدا والنويز كانسليشن كويس. عيوب السماعة هي الجزء الثالث اللي هتكلم عنه في الفيديو ده. انا طبعا جربت السماعة لمدة اسبوع في الالعاب وسماع الاغاني، لعبت بيها بيس 2021 ودخلت جيم بابجي اجرب عشان انا ما بعرفش العب بابجي قوي، وكمان لعبت بيها لعبة كراش بانديكوت انسين تريولوجي وكراش نيترو فيولد، وسمعت شوية اغاني لا بأس بها، واستنتجت بعد التجربة دي شوية العيوب دول. العيب الاول الصوت المحيطي في السماعة كان ممكن يكون افضل من كده، خصوصا لما قارنت صوتها المحيطي بالصوت السماعة ريدراجون اتش 510 زيس 2 اللي عملت عنها مراجعة قبل كده، وهيظهر ليكم لينك المراجعة في حرف الاي اللي بيطلع فوق هنا او هنا. لكن تظل تجربة الصوت المحيطي معقولة لو قارنا فرق السعر بين السماعتين. الاونيكيوما كي 5 برو ب 350 جنيه انما الريد دراجون ب 800 تقريبا. العيب رقم 2 في السماعة البيس في السماعة مش احسن حاجة، تحس انه واطي شوية، والتريبلز والميدز عالي ومظبوط، بس يمكن انا حاسس بكده علشان انا عندي سبوفر كرياتيف قديم صوته قوي وضخم جدا. بالمناسبة صوت السماعة بيكون عالي جدا حتى وانت مش لابسها، يعني وانت حاططها على المكتب كده بيكون صوتها عالي، فعشان كده لما توصل السماعة وقبل ما تشغل لعبة او اغنية وطي الصوت للدرجة اللي انت تقدر تستحملها. تالت عيب جودة المايك برضو مش احسن حاجة لو قارنتها بالمايك اليو اس بي ده اللي انا بستخدمه، واللي اسمه هيطلع على الشاشة وفيديو المراجعة بتاعته هيظهر فوق في حرف الاي هنا او هنا. لكن يظل المايك يعني معقول وكويس. بالمناسبة لقط الصوت بتاعه هو اومني دايركشنال، يعني بيلقط الصوت من جميع الاتجاهات تقريبا، لكن بفضل تصميم المايك والفتحة اللي موجودة من ناحية قدام ناحية بقك كده، فالتقاط الصوت من ناحية قدام طبعا هيكون يعني افضل واحسن. العيب رقم 4 الكنترولر بتاع السماعة حجمه كبير، وبصراحة يعني مرتحتش لحجمه وتصميمه خامته من البلاستيك يعني العادي، لكن هو يفي بالغرض وبيأدي وظيفته على اكمل وجه. قبل ما اختم الفيديو هقول لكم مين يشتري السماعة دي ومين لا. لو انت زي حالاتي كده بتبدأ في مجال الالعاب وعايز تاخد خطوة انك تشتري جيمنج هيدسيت تساعدك انك تطلع لايف ستريمنج ويخليك تستمتع بالمميزات اللي قلنا عليها في اول الفيديو، وميزانيتك وامكانياتك محدودة جدا، فاعتقد مش هيكون متاح قدامك اختيارات كتير خلاف سماعات اونيكيوما اللي بتبدأ من 250 جنيه. لكن كنصيحة مني ما تشتريش اقل من كي 5 برو اللي سعرها 350 علشان هتحصل على تجربة كويسة. بصراحة انا ما جربتش السماعات الارخص لكن شفت ريفيوهات عنها وما حبيتهاش. بس كده طالما وصلت لهنا فانا بشكرك جدا وبحييك جدا جدا. شكرا لاهتمامك بفيديوهاتي، وقبل ما ننهي الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو دلوقتي حالا، وطبعا تشترك في القناة وتفعل زر جرس التنبيهات للكل. اشوفكم في فيديو جديد، سلام.